الحقيقة أنا وفريق العمل وإحنا بنعمل إعداد الحلقة كنا عايزين نقدم فقرة فنية تليق بالجمهور اللي بيتابعنا، وإحنا بندور على مين الترند اليومين دول لقينا نفسنا وسط أديك في السقف اتمحر، وسط دب وطخ كتير ودوشة وكلمات ومصطلحات ملهاش أي معنى. حقيقي تعبنا من الأغاني الهابطة، حقيقي تعبنا من سماع صوت الموسيقى بدون صوت مغني. صوت المغني دايما بيبقى تايه وسط الايقاع اللي مش متمكن طبعا. قلنا لا، لازم ندور على اساسنا، الاصوات المحترمه اللي تخليك تسمعها وانت مستمتع. واول ما فكرنا كان لازم نستضيف مين؟ كان لازم استضيف معايا وائل الفاشني. اهلا بيك. والله حضرتك قدمتي يعني هي مش لخصتي في كل حاجه اللي انا عايز اقولها. هي مش الكلمتين اللي انت قلتيهم، فيعني وحقيقي طبعا واشكرك طبعا. حقيقي انت قريب الشيخ طه الفاشني من ناحيه والدتي كده وبتبارك باسمه يعني، لكن انا مش العصبي يعني، بس هي جينات بقى يعني خدتها حتى في ناس كتير. منين؟ انا الاصل اشراف سوهاج، من عيله ابو زيد احمد. احنا بلديات بقى. بلديات. ده الاصل يعني. قول لي، كونك صعيدي اثر على مسيرتك الفنيه؟ لا خالص، انا ما كنتش اعرف يعني. انا كنت عارف كويس جدا ان انا مولود في الفاشن وتربيت في الفاشن وكده، لكن انا عارف ان عيلتي كبيره جدا. عيلتي في قنا، وانا من قنا ولا من سوهاج؟ طلع ان العيله كلها انت الصعيد كله. الصعيد كله الصعيد يعني. كله. لكن الاساس اللي انا عرفته يعني لسه من عمامي في شجره العيله وبتاع، ان احنا اساسنا اشراف سوهاج يعني، من عيله ابو زيد. بس انت من المطربين الملتزمين. الحمد لله. الملتزمين فنيا. الحمد لله. الملتزمين اخلاقيا. الحمد لله. كونك صعيدي اثر عليك في اختيار حاجات كتير في تاريخك الفني؟ طبعا يعني. يمكن سافرت الدنيا وانا كنت عازف، عازف بركاشن، ولعبت مع كل فرق الجاز العالميه كمان يعني. انا درست الجاز كمان يعني. ف اصولي ما خرجتش من جوايا يعني، فضلت زي ما هي. بس انت موهبتك كبيره يا وائل. والله الحمد لله، مش انا اللي احكم عليها، الناس اللي تحكم عليها يعني. مش حاسس ان انت مظلوم فنيا؟ والله بقول برضو الحمد لله يعني. لو هتكلم على الظلم طبعا في يعني حاسس ان انت في الوسط الفني كان ممكن تبقى في حاجه احسن من كده؟ لو كانت كان ممكن الظروف تعمل لنفسك استوديو، كان بالزبط. ممكن يبقى عندك شغل اكتر من كده بكتير. بالظبط. وكان ممكن اكون في مكان تاني خالص، وده كان هيطلع بقى كل اللي درسته وكل اللي اتعلمته وكل اللي اشتغلته، وان انا احطه. ان انا كانت فكرتي ان احنا عندنا تراث جامد قوي. التراث الصعيدي. وهو انت سبت حد في حاله؟ ده انت نانسي عجرم وروبي خليتهم يغنوا بالصعيدي. والله اديني جزء كده. انا كنت بقول اديني جزء كده يعني. روبي ونانسي عجرم بالصعيدي، جزء صغير. اخصمك واسيبك لا، وجوه الروح هتفضل حبيبي اللي انا بهواه. اخصمك كده يعني. ده بقت صعيديه خالص يعني. قعدنا سلطناها. كنت في ابله فاهيتا يعني. هي جت كده على الهوا يعني. يعني انا بس عايز اقول لك كلمتين. انا طبعا هو كل ما في الامر. انت بتتقن اللهجه الصعيديه جدا. ما انا بلدي. انت بتتقنها جدا يعني. انا عايش يعني. في ناس ممكن تغنيها بس لا، مش بالاتقان ده. مش لكنته يعني. دي لكنتي اصلا يعني. وبتحسها يعني. انا بتكلم مع مراتي ومع امي وبتكلم صعيدي يعني. ما بتكلمش كده يعني خالص. هل ممكن في يوم من الايام نلاقي وائل الفاشني بيغني مهرجانات؟ والله بص حضرتك، يا مبادئ بقى يعني، عشان بس الامور تبقى واضحه. هم قالوا لي كده انت مش قادر تواكب العصر؟ مش قادر اتنازل عن مبادئي يعني. انا تعبت جدا جدا بسبب ان انا يعني مصر على ان انا اغني المحترم. فمش هاجي في الاخر بقى ويعني اتنازل يعني. وده مش هقول لك حاجه، انت مش بتتنازل، واكبر دليل على ده ان انت جالك دور او جالك تتر قوي جدا. لما قالوا يلا نعمل حاجه قويه ومحترمه وتعلم معانا، اختاروا مين؟ وائل الفاشني. والله دي بتاعت ربنا يعني. دايما انا بقول اللي انا فيه ده كله انا ماليش يد فيه ده. واحد غروب كان الحمد لله. ما كانش حد يعرفني. كان حاجه حلوه قوي. ما كانش حد يعرفني، فهو ربنا سبحانه وتعالى اذن لنا يعني، اذن بكده.